السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة عالم امرأة. اليوم جبت لكم واحد الوصفة تجميلية غادي تعجبكم بزاف بزاف، وتيقوني ما عطيتها لكم حتى جربتها وفرحت بالنتيجة ديالها، وانا نقول علاش لما نتقاسمهاش معاكم وتفرحوا حتى نتوما بها. هاد الوصفة خاصة بالشيب، كترجع الشيب زعر احسن من الصباغه الكيماويه اللي كتضرب الشعر، وان شاء الله غتولي هي الصباغه المعتمده عندكم ان شاء الله. ندوزو دابا المكونات ديال هاد الوصفه. بالنسبه للمكونات ديال هاد الوصفه عندنا الحنه تقريبا هنا 3 المعالق، ومن الاحسن تكون مدقوقه على ليد، ولا كتمشي عند شي عطار اللي كتكوني كتيقي فيه ما يعطيكمش ديك الحنه ديال الباكيه، هذيك راه سامه، ديك كتكون خايبه. من الاحسن تشرو عند الناس اللي كتيقوا فيهم، ولا تجيبوها هكذاك وراق حتى للدار وغادي تطحنوها، تكونوا متاكدين بانكم تديروا لشعركم شي حاجه مزيانه، وخصها تكون بارده بمعنى تكون قديمه. والحنه راه ضروريه في هذه الوصفه لان هي اللي كتثبت لنا هاد المواد كلها. والحنه راه زوينه للشعر، كتشوفوا نيت من امهاتنا كانوا كيديروها، كنشوفوا ناس شعرهم زوين تبارك الله. عندنا هنايا الصفر ديال بيضه بلديه، عندي هنا 2 معالق ديال الكاكاو مر، معلقه كبيره ديال القهوه سريعه الذوبان، نص عصير حامضه، ونص كاس زيت الزيتون. بالنسبه للطريقه كناخذوا الحنه كنزيدوا الشوكولاط المر 2 معالق، معلقه كبيره ديال قهوه سريع الذوبان، كنزيدوا صفر بيضه، كنزيدوا نص حامضه، ونص كاس ديال زيت الزيتون، وكنخلطوا الوصفه ديالنا. من بعد ما خلطناها ها الشكل ديالها كيفاش تيجي، كتجي سائله ما زدت عليها حتى شي حاجه. المهم دوك المكونات اللي وريتكم هما اللي درت، كتجي بحال هكذا باش كتجي ساهله على الشعر، ندهنوا بها الشعر كتجي ناشفه ما حتى شي حاجه. بالنسبه لهاد الوصفه غادي نشدوا الشعر ديالنا، غادي ندهنوه مزيان، وديك البلاصه اللي تيكون فيها الشيب غادي نبقاو نديروا الطبقه الاولى، الطبقه الثانيه، والطبقه الثالثه هكذاك باش كيتشرب لينا هاد المكونات. كنعمروا الشيب مزيان بهاد الخلطه، ومن بعد كنلفوه في واحد البلاستيكه، كندوروا الشعر ديالنا بالبلاستيكه، كنديروا واحد الثقب هكذاك في الجنب باش الشعر ديالنا كيتنفس، ومن بعد كنديروا واحد الزيف وكنخليوها لمده ديال 2 ساعات، ومن بعد كنغسلوا الشعر ديالنا. بالنسبه لهاد الوصفه كنستعملوها مره كل اسبوع، وهذه راه من غديروها الاسبوع الاول غتبان لكم النتيجه كما مجربه. حتى انا درتها اول مره وبانت لي النتيجه دغيا. بالنسبه لهاد الوصفه كيقدر يديرها الكبير والصغير، لان الشيب ما عنده علاقه لا بالكبار ولا بالصغر. وكما كنشوفوا الوليدات الشباب الصغار، الشباب ولا الشابات، حتى هما كيكون فيهم الشيب ما عنده علاقه بالصغر ولا بالكبار كما قلت. المهم كيكون عنده عامل ديال الوراثه ولا ديك الماده الصبغيه اللي كتكون قليله في الجسم. وبالنسبه للشعر واخا تيكون ناشف، راه انا درنا فيه سميتو زيت الزيتون، درنا داك الصفر ديال البيض،
المهم هاد المواد راه كلها كترطب الشعر، كترطبو وكتعطيه حتى اللمعان، وعاد كتعطي واحد اللون جميل جدا. علاش كنقول جميل جدا؟ لان جربتها وعارفه النتيجه ديالها، وكنتمنى منكم تجربوها حتى نتوما وتشوفوا النتيجه بنفسكم، وتكتبوا لي في الكومنتير بانكم جربتوها ونالت الاعجاب ديالكم وبصحتكم وراحتكم. وما تنسونيش بالدعوه ديال الخير، الى فيديو مقبل ان شاء الله.